لكل الناس اللي قاعدة تسمع فينا، اللي قاعدين يتفاعلوا معنا واللي تنقلوا على عين المكان وجاوك ل station عجيل مرناق. شوف لنا كالعادة واحد من اصدقائنا التاكسيستيه يا قدور باش نحاولوا نربحوه اليوم lot de lubrifiant عجيل بقيمة 100 دينار. يلا ال taxiste هذاك اللي بحذاك صديقي على التاير، ديما متواجدين اصدقائنا. صديقي مساء النور. مساء الخير خويا. شنو احوالك؟ الحمد لله. الصحة بخير، لاباس عليك؟ والله الحمد لله، الحمد لله. يقول لي قداش كنت ناوي تصب؟ 30 دينار. 30 دينار، قداش يمرشوا بالتاكسي؟ قداش شدوك؟ نهار. فتحي ex taxiste. تصور نهار. 300 كيلومتر. تي معناها نهار، نهار ونص، نهارين، قداش؟ نهار. نهار، واسمع فتحي حتى ال taxiste طلع الاول يا سيدي. ما يطلعش في تاكسي. يا حسن نمشي على ساقي. باهي، قل لي صديقي عندي ليك سؤال تجاوبني صحيح تربح معنا lot de lubrifiant عجيل قيمته اكثر من 100 دينار. السؤال يقول، وركز معايا مليح، شنو اسم ال carte pétrolière نتاع عجيل؟ شنو اسم la carte pétrolière نتاع عجيل؟ نعطيك 5 ثواني للتفكير باش ما تتسرعش يا صديقي. شنو هي الإجابة؟ الإجابة أجيليس. أجيليس. ألف مبروك ليك يا صديقي، ربحت معنا un lot de lubrifiant قيمته أكثر من 100 دينار من إهداء عجيل. ألف ألف مبروك. نمشيو مرة أخرى مع صديقنا قدور نشوفوا شكون المتسابق الثاني اليوم، محظوظ سعيد الحظ اللي باش يربح معنا الجائزة الثانية. يلا قدور. قاعدين نعملوا فطوره توا رفيق كيما تشوف، وانا هاني نتفرج. طيارة اخرى. برا حمدي الكسراوي اختار لونه نتاع كرهبه. لونه نتاع كرهبه bleu. Bleu bleu. شوف لنا اول كرهبه زرقاء كلمات في ال bleu ما فماش، فما ال gris métallisé، فما ال noir، وفما rouge bordeaux. عندنا gris métallisé، noir، rouge bordeaux. Bordeaux bordeaux بوردو. يلا يحب البوردو حمدي القسراوي. البوردو شكون عندنا في البوردو؟ على السلامة. مساء الانوار صديقي، شنو احوالك؟ والله الحمد لله. الصحة بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله. نتعرفوا عليك، شكون معنا؟ هشام معك. هشام شكون؟ هشام العجيب. هشام العجيب، شو تعمل في الدنيا يا هشام؟ والله نخدم chauffeur truck. تخدم؟ Chauffeur truck. Chauffeur نتاع truck، سي مصاب يستعملوكم نهار في الكياسات الكل يحطوا deuxième position كيما عملوها مرة في تشيك. باهي يا صديقي، انت ما تستحقش لا الجواب ولا السؤال، انت سعيد الحظ اللي اختارك حمدي الكسراوي اليوم باش تربح معانا في المباشر كارت اجيليس بقيمة 100 دينار من اهداء عجيل. مبروك عليك يا هشام، الف الف مبروك صديقنا.